السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هادي واحد الكتاب ناخذ من واحد ال recette زوينة ساهلة ماهلة وكتوجد دغيا وما غالياش وصحية. داكشي ديال اسيا ديما كيكون عندهم سبحان الله العظيم الماكلة ديالهم تقريبا صحية. دابا نخليكم شوية تشوفوا اش كاين في هذا الكتاب، واخا هو شوية دايز داكشي بالزربه، ولكن ديك الاكلات كلها زوينة وصحية وكتشهي. غير المنظر ديالها بعدا، المنظر ديالها اش نقول لك، طابلو ابداع. تشوفوا واخا تكون ما فيكش الشهية تبغي تاكلها. يلا استودعكم الله. القرعة كاع داكشي كنقطعوه. هذا الكاجو غادي نخدمو به البصله الثومه، كنقطعو القرعة بهاد سكينجبير الزنجبيل واحد 30 غرام، القرعة مقطعناها، البطاطا قطعناها، هذه 30 غرام. ها هو دابا. بطاطا حتى هي قطعناها بهاد الطريقه. البصله كاينه، بصله حمراء، بصله تومه، بصله بيضاء، وكنديرو شوية زيت الزيتون وكنلوحو البطاطا كتحمر شويه. ومن بعد المهم كتحمر شي شوية بحال هكا، راكم كتشوفوا كي دايره. هذا الكيري هذا فيه بزاف الحوايج، في الاخر غادي نشرح شنو المواد اللي فيه. كيري، كنلوحو ديك القرعة وكنبقاو نصوطيوها حتى هي كتحمر. ومن بعد كان هذه البصله مع سكينجبير محكوك، زنجبيل، وكاين القزبر. هذا ما كانش في ال recette، زدناه حيت كان بقى غادي يخسر لينا، قلنا نستغلوا الفرصه. هادشي بدا كيتحمر دابا، شي البطاطا كي بدات كتحمر. هذه اكله صحية ورخيصه في العوض كاع الواحد هذاك الكاجو يقدر يدير اللوز ولا شي حاجه. هيا البصله زدناها، سكينجبير، ومن بعد غنزيدو دوك التوابل العطريه اللي فيها البزار والملحه والكمون وهذاك الكيري، وفيها واحد الخليط ديال هنايا. غادي نحمروا هاد الكاجو. شتي هذا الكيري، داك الكيري فيه الكمون وسميتو الملحة، ومن بعد نزيدو البزار، شي البزار ماشي بزاف داكشي، ونخلطو نخلطو جلط. وهذا اللي كتشوفوا دابا هذا الخليط ديال داك هذا ال bouillon ديال بحال قلتي داك الشيء، تقدر دير كاع داك الروا ديال الكسكسو تزيدو في العوض هذاك ال bouillon ديال الخضره. هذا الكوري ها هو دابا فيه بزاف، فيه القزبر، فيه الخرقوم. هذا يقدر الواحد يصايبو كاع يصايبو. الا شتي نيت هنا داك المقادير اللي كاينين اللور ديال سميتو القرعة فيها كلشي، يقدر الواحد يصايبها. تقريبا هذه بحال المساخن ديال البلاد. او شنو اخر؟ فيه هذيك واحد l'haricot mongol اللي ما عرفتهاش. هذيك ما l'haricot عرفنا هي ديك اللوبيا البيضاء ولا ما عرفت شنو، البيضاء ولا ما عرفت الحمراء، والاخرى mongol ما عرفتش شنو هي ديالاش. المهم هما داكشي مكتوب تقدروا تقراوه. داكشي علاش انا خديت شوية الوقت باش تشوفوه وتقراو. تقدر دير pause في الفيديو وتقرا على خاطرك. الى المهم ها هو دابا هاد الكاجو تحمر، من بعد غنزيدو ديك مطيشه وسميتها، نغطيوها باش داكشي يرجع على داك الصهد وباش ما تنشفش. حكا درنا شوية الماء، كنا درنا شوية الماء ماشي بزاف باش كيكون واحد المرق كيجي زوين فيه داك الخليط. وهذا سميتو الكمون حبوب، تا هو غنزيدوه غنلوحوه فوق هادشي. هاي دابا كطيب، هاي تقريبا بدات كتوجد. غنلوحو الكمون حبوب، صافي. عاوتاني نغطيوها واحد شوية، نرجعو نحركوها باش كلشي يتحرك. تقريبا نهار الكاجو تا هو صافي. هي تقريبا نقولو وجدات. ها القزبر من الفوق صافي. اكله زوينة ولذيذه والله. الا واحد شنقولك داك المرقه ديالها كي كتجي زوينة ما تشبعش منها، وساهله زعما ساهله ماهله، انت كتوجد بسرعة. وهذاك سميتو زعما. الخضرة اللي دارت ما غاليش، داكشي ما كيجيش غالي وصحي، يقدروا ياكلوا حتى الناس اللي عندهم السكر. داكشي ما فيهاش بزاف السكريات. شوف المنظر ديالها كي دايرة، تبارك الله، الا كيشهي وجا داكشي بنين، حقكم في الجنه. المهم انايا طيبنا هادشي اليوم وبغينا نشاركوكم باش تعرفوها، اللي بغى يطيبها ولا شي حاجة ساهله ماشي صعيبة وكتوجد دغيا. وسمحوا لي، انا اول مرة كنهضر في الفيديو، جاتني في شي شكال، ما مولفش، كتجاني في شي شكل انا كنهضر في فيديو دابا. هادشي كي جا داكشي والله الا زعما جا وكيبقى يتقرمش بحال ديك القرعه، خصها تبقى شوية تقرمش، ماشي كطيب حتى كتولي هاريه، صافي هذاك كيمشي لها الفوائد داكشي. ها هو بحال دابا في هاد الاكلة تحضيو من مطيشه، يعني كتشد السخونيه هي والبطاطا، حضيو معاها بزاف. عرفتي بعض المرات كتهز شي طرف كدير في فمك، عرفتي ما كتقدرش تخليه، كتلوحو ديما. سميتو المطيشه، ما عرفتش، كتشد السخونيه هي والبطاطا. ايوا شهية طيبه، والمرة الجاية ان شاء الله، وتخلي شي تعليق من فضلكم. شكرا، المرة الجاية ان شاء الله.